اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. جمعة مباركة البنات، ان شاء الله تكونوا كامل في احسن الاحوال. مرحبا بكم عند بازار بوستار. اول حاجة نبدا لكم بها هي les vestes هذو كلاسيك كامل راهم solde ب100,000 كامل، كمية اللي بقات كامل راهي ب100,000. بازار في العلمة في حي بالعلا في طريق جدر، يفتح ديما من السبت للخميس يوم كامل من 9 الصباح حتى بعد العصر تلقاوه فاتح. جبت لكم كالعادة شوية عروض شوية كواليس على السلعة اللي متوفرة هذا الاسبوع. في زو ثاني تاع القطن هذو هام كاينين، كاين ب60,000 الواحد وكي تشريو زوج ب100,000. شوفوا صوتي ناقص لاني ندير في المونتاج على 3:30 تاع الصباح. شوف هذو الالوان كامل اللي فيه. كاين هكذا ثاني les robes هذو تاع الفتون، كاين اللي كانوا 270، 290، 320. المهم تقريبا هذو كامل، مش تقريبا كامل على بعضهم رجعوا ب250. هذو اللي راكم تشوفوا فيهم في الفيديو، يعني هذو نوعية مليحة تاع فتون، كانوا ب320، 270، 290. المهم كامل رجعوا لهم سعر معين محدد هو 250,000. العروض والسلعة هذه تلقاوها نهار السبت ان شاء الله صباح. كاين ايضا الكيمينو هذا الموديل هذا يدير 245، شتوي مليح سوا العرايس سوا اللي رايحين يزيدوا سوا هكذا كما نقولوا. المهم بيجامات شتوية كيمينو من فوق، متوفر بكل الالوان. هذو اسعارهم السنوات اللي فاتوا كانوا غاليين، سما السنة راهم ارخص يعني. شوف فيه الكروفيت، فيه البوردو، فيه ال rose، فيه ال bleu، فيه ال vert، الوان كامل متوفرة. هذا النوع الاول تاع 245، وهذا النوع الثاني تاع 220، يجي فيه هكذا نجوم، يجي فيه القلوب les motifs هكذا، وجاي طويل على الاخر وبلا capuche ديما. هذا ثاني باهي هايل، عجبني انا هذا. شوفوا ال gris تاعو واش باهيه. هذه ال rose clair تاعو، هذه هكذا البوردو، هذه الباش. ديما تحية كبيرة اللي راهم يصوروا الجنود الخفاء. هذو منا les vestes français. شوفوا les vestes français كامل عليهم تخفيضات 300. هذو l'original كيما نقولوا، اللي كانت ب900 رجعت ب600، اللي كانت ب600 رجعت ب300، وهي رايحة. انواع راهم بزاف بزاف بزاف. كاين ايضا البيجاما هكا 3 pièces، تجي هكا اللي كانت طويلة معاها الفيزو تاعها مع هذوك شغل babouches ولا les jambières تاعها ولا، المهم هكا 3 pièces. les tailles فيها من ال S حتى ال double XL. هذه سعرها ب190، 3 pièces مع بعضها ب190. هذو اسعارهم كانوا ب290، في التخفيضات تاع الاسبوع هذا راهم ب190. الالوان كامل متوفرين و les tailles متوفرين. اي حاجة تعجبكم تقدروا ديروا عليها capture، تنعتوا طول العامليه طلعوا ما ثم في البازار ينعتوكم مباشرة الحوايج. كاينه ثاني البيجاما هذه، شوفوا جاية هكا اللي كانت طويلة مع سروالها، qualité تهبل. هذه سعرها 150. شوف les motifs يتبدلوا بزاف بزاف. هذو كامل راهم ب150,000، فيهم les motifs، فيهم les tailles، وفيهم les couleurs، تسمى اللون اللي راكم حابينه. هذو في style liquette، وكاين اللي يحب style هذا تاع les boutons ثاني راهم متوفرين. شوفوا كيفاش خشين، راهم شتويين و qualité مليحة. السعر 150، نفس الشيء كل الالوان متوفرة والمقاسات متوفرة. وكاين اللي يحب liquette هكذا قصيرة ماشي طويلة، شغل تجي تريكو يعني سروالها، وكاين اللي كانت طويلة كيما تحبوا نفس الشيء. هذو كامل مع بعضهم اللي راكم تشوفوا فيهم ب150. صفحتهم فيسبوك بازار ببوستار، تابعون في la page تاعهم احسن واحسن تشوفوا كل التفاصيل. هذه la robe ثاني تاع فتون جاية ب les boutons ثاني، هذه جاية شغل trois quarts هكذا طويلة ومعها ال babouche تاعها يجي عالي، les jambières تاعها نوعية ممتازة. هذه سعرها راهي ب270، فيها les couleurs كامل وفيها les boutons باش تتفتح، يعني الناس اللي يرضعوا ولا داك سما مناسبة جدا. وهذه شغل جولة خفيفة ظريفة فقط على السلعة اللي كاينه غدا السبت في البازار، لكن راح تلقاو بزاف بزاف عروض. نتمنى الفيديو يكون عجبكم وسهل عليكم التسوق.